السلام عليكم. النهاردة هنكمل على اللي بدأناه في الفيديو اللي فات عن المقارنة، بس المرة دي هنتعمق أكتر ونشوف تفاصيل وأنواع جديدة من المقارنة ونفهم امتى نستخدم كل نوع. يلا بينا. احنا دلوقتي هنكتب في الكونسول 5 بتساوي 5. النتيجة هتطلع true. ليه؟ لأن القيمتين متساويين وبنفس النوع، الاتنين أرقام، فجافا سكريبت شايفاهم زي بعض بالظبط. طيب لو غيرنا وكتبنا string برضو النتيجة هتطلع true. ليه؟ لأن المرة دي اللي بيساوي بيعمل حاجة اسمها type correction، يعني بيحاول يحول النوعين علشان يقارنهم. هنا يحول السترنج لرقم وبعدين يقارن، فلما يقارن 5 مع 5 هيلاقيهم متساويين. يبقى بيساوي دي اسمها مقارنة القيم values comparison، يعني مش فارق معاها النوع، المهم القيم تطلع شبه بعض. زي ما اتفقنا الاتنين ترو، لان بيساوي دي بيحول انواع علشان يقارن. وزي ما عندنا 2 يساوي او double equals اللي بتقارن القيم حتى لو النوع مختلف، عندنا كمان حاجة اسمها triple equals، يعني 3 يساوي، ودي بقى علشان تكون المقارنة أدق، يعني لازم النوع والقيمة يكونوا زي بعض بالظبط، غير كده هترجع false. هنا بقى النتيجة false. ليه؟ لأن triple equals اسمها مقارنة النوع والقيمة مع بعض، يعني لازم النوع والقيمة يكونوا زي بعض بالظبط. هنا النوع مختلف، الأولى رقم والتانية string، فجافا سكريبت تقولك لأ مش متساويين. طيب يعني ايه لازم النوع والقيمة يبقوا زي بعض؟ النوع يعني الداتا تايب، والقيمة يعني الرقم أو النص نفسه. مثلا لو كنا كتبنا 5 تربل 5، النوع هنا رقم والقيمة برضو رقم 5، فالاتنين زي بعض بالظبط، عشان كده النتيجة هتبقى true. لكن 5 تربل 5 السترنج ده، النوع الأولاني رقم نمبر والتاني نص سترنج، حتى لو القيمة شكلها رقم النوع مختلف، فجافا سكريبت تقولك لأ مش زي بعض وترجع فولس. يبقى كده الفرق ان الدبل ايكوالز بتقارن القيم حتى لو النوع مختلف وبتعمل تحويل للانواع لو لازم. اما التريبل ايكوالز فدي بقى بتقارن النوع والقيمة مع بعض ولازم الاتنين يكونوا زي بعض بالظبط. طيب بستخدم انهي واحدة؟ انا عن نفسي بستخدم دايما التريبل ايكوالز عشان تبقى المقارنة دقيقة وما يحصلش اخطاء غريبة بسبب تحويل الانواع. دلوقتي بقى عندنا شوية علامات في البرمجة اسمها operators أو بالعربي عوامل المقارنة. مثلا دي معناها هل 4 أكبر من 5؟ هيتبع false لأن 4 مش أكبر من 5. طيب دي معناها هل 4 أكبر من 3؟ دي هتكون true لأن 4 فعلا أكبر. ودي معناها هل 4 أصغر من 3؟ النتيجة false لأن 4 أكبر. ودي معناه هل 4 أصغر من 4؟ برضو فولس لأن الرقمين قد بعض مش أصغر. دي بقى معناها أصغر من أو يساوي، يعني لو الرقم اللي على الشمال أقل من الرقم اللي على اليمين أو بيساويه النتيجة هتكون ترو. فال4 أصغر من أو يساوي 4 هتطلع ترو لأن 4 بيساوي 4. بعد كده عندنا not equal، يعني لا يساوي أو مش زي بعض. 4 not equal 4 النتيجة هتكون false لأن 4 زي 4، فمش صحيح انهم مش مساويين. خلي بالكم ان نوت ايكوال بيشتغل زي الدبل ايكوال في حتة انه بيحول الانواع. مثلا لو كنا كتبنا 4 نوت ايكوال 4 السترينج، النتيجة هتكون فولس لان السترينج هتتحول لرقم فتبقى زي 4. عندنا بقى حاجة اسمها strict not equal، يعني لا يساوي من حيث القيمة والنوع مع بعض، يعني لو النوع مختلف حتى لو كما شكلها واحد النتيجة هتكون true. 4 number strict not equal 4 string النتيجة هتكون true لأن الأول رقم والتاني نص، فحتى لو شكل القيمة واحد النوع مختلف. ولو كتبنا 4 strict not equal 4 النتيجة هتكون false لأن النوع واحد والقيمة واحدة. عملت مثال كده سريع عشان نفهم الفكرة. مثلا عاوزة أشوف هل السالري أكبر من 10,000 ولا لأ، هكتب السالري أكبر من 10,000، هنا العلامة أكبر من، فبقول هل 10,000 دي أكبر من 10,000؟ طبعا لأ، فالنتيجة هتطلع فولس. لو قلت بقى السالري أكبر من أو يساوي 10,000، العلامة هنا معناها أكبر من أو يساوي، فهنا بقوله هل 10,000 بيساوي 10,000؟ النتيجة هتطلع ترو. أنا دلوقتي عاوزة أعمل شرط يكون فيه أكتر من حاجة، يعني مثلا عاوزة أتأكد ان السالري اقل من 12,000 وكمان الحجم بيساوي 50. اكتبها ازاي بقى في البرمجة اللي هو and؟ هنا بكتب and بالكيبورد ازاي؟ بضغط على شيفت ومع رقم 7، والاند هنا معناها يعني الشرطين لازم يكونوا صح ومع بعض،
عشان النتيجة تبقى true. فاحنا هنا بنسأل هل السالري أقل من 12,000 وكمان الحجم بيساوي 50؟ لو الاتنين صح النتيجة true، لكن لو واحد فيهم غلط النتيجة بتبقى false. يعني لازم الشرطين يكونوا صح عشان النتيجة تطلع true. لو واحد بس غلط النتيجة بتبقى false. يعني لازم الشرطين يتحققوا، وممكن اكتبها زي ما انا عايزة في الجملة، مش شرط مرة واحدة بس. طيب لو انا عايزة اقول يا الشرط ده يتحقق يا الشرط التاني يتحقق، استخدم ايه؟ في حاجة اسمها logical or او بالعربي او. طيب اكتبها ازاي؟ بضغط على شيفت مع الزر اللي عليه الخط العمودي ده، بضغط شيفت مع الزر اللي عليه الخط العمودي، غالبا بيكون جنب حرف الزد او تحت الباك سبيس حسب الكيبورد. والاور دي معناها لو اي شرط فيهم صح النتيجة كلها هتطلع ترو، مش لازم الاتنين يبقوا صح مع بعض، حتى لو واحد فيهم بس مظبوط هيقولك ترو. طيب لو انا غيرت القيم وخليتها بالشكل ده وجيت اشوف هنا، الشرط الاول للسالري غلط لان 13,000 مش اقل من 12,000. الشرط التاني 50 برضو غلط لان المقاس دلوقتي 40 مش 50. وبما ان احنا مستخدمين اور يعني او، فمحتاجين واحد على الاقل يكون صح، لكن هما الاتنين غلط فالنتيجة طلعت فولس. يبقى كده and و or دول اسمهم logical operators يعني عوامل منطقية. في الأند لازم الشرطين يتنفذوا مع بعض عشان النتيجة تبقى true، والأور يكفي شرط واحد بس يكون صح عشان النتيجة تبقى true. وبكده نكون خلصنا. أتمنى تكونوا استفدتم كتير واشوفكم في فيديوهات جاية إن شاء الله. سلام.